عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أريد أن أبين أمامكم تعارف مدرستي. اسمي حسين بن مولانا أرشد. أنا أسكن في قرية خرود، والآن أنا أتعلم في الجامعة فلاح دارين تركيسر. هي وقعت في قرية تركيسر بمديرية سورد بولاية غجرات الهند. شرفها الله تبارك وتعالى بأنها أسست بأيادي أكابر الأمة من مفكر الإسلام الشيخ أبي الحسن علي الندوي، وحكيم الإسلام قاضي طيب سهب، ومبلغ إسلام الشيخ إنعام الحسن بن كانلوي رحمهم الله. وأسست هذه المدرسة في سنة 64 و900 بعد 1000. بنتها أسرة راود كأنهم تهيأوا هذه الأرض المقدسة، وسقاها الشيخ عبد الله من كافودروي، وسافر من ناحية إلى ناحية أخرى لكي يجمع زهارا مفتحة منوعة نابغة. وحصدها أساتذتنا الشيخ ذوالفقار من نرور، والشيخ شير علي من أفغان، والشيخ أبرار صاحب من دليوي رحمهم الله، وإن مستوى تعليمها ممتاز جدا، وإن أساتذة الجامعة لمجتهدون متضلعون من علوم شتى، وإن لهم مهارة فائقة في مختلف الأمور. وهذا مدير هذه الدار، هو نشيط فعال يدير الأمور بكل لهفة وشوقة. وفيها أقسام عديدة: قسم تحفيظ القرآن، قسم الفضيلة، قسم الإفتاء، قسم التخصيص في الأدب بالأدب العربي، قسم الكهرباء، قسم الكمبيوتر. وأخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يبارك فيها ويكتب لها التقدم. وبهذا أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.